مشاهدينا الاعزاء، معكم دائما ومتابعه لاهم المجهودات التي تقوم بها المرافق المختلفه بالاسكندريه لتقديم الخدمات المختلفه للمواطنين، ومعكم نتابع اهم المجهودات التي تقوم بها شركه الصرف الصحي استعدادا لنوات الشتاء وما يستتبعها من امطار وسيول. تابعونا ومتابعه لهذه الاستعدادات. الاعزاء، دايما معاكم بنتابع اهم استعدادات شركه الصرف الصحي في اسكندريه لاستقبال نوات الشتاء، والحقيقه هنتعرف على اهم هذه الاستعدادات على طول من خلال لقائنا مع المهندس علي الشرقاوي مدير عام منطقه شرق لشركه الصرف الصحي. مرحبا بحضرتك. استاذه ميادة، اهلا وسهلا بحضرتك ومشرفه منطقه شرق. الحقيقه ان كان في اختبار قوي جدا بعد لقائي بحضرتك. لو تتذكر حصلت اول نوة من نوات الشتاء في اسكندريه، وكان في سيول، ويمكن كان في سيطره الحقيقه على الرغم من ان شوارع اسكندريه كان فيها سيول وكان فيها امطار شديده، كان في سيطره من شركه الصرف الصحي. بعد هذا الاختبار استعداداتكم واحنا متوقعين مزيد من النوات خلال الفتره المقبله، ايه يا ترى؟ هي كانت فعلا نوة كبيره جدا ويمكن ما حصلتش من سنين يعني، والحمد لله اجتزناها بدرجه امتياز الحمد لله. يعني كان في شغل على مستوى عالي وكان في استعداد على مستوى عالي من اول اللي هو محمود نافع رئيس مجلس الاداره وكل الناس اللي في الشركه، والحمد لله الاستعداد كان جيد جدا جدا جدا، وكانت النتيجه كويسه جدا ومرضيه للاهالي الحمد لله. طيب يبقى بمنتهى البساطه كده، انتوا بتعملوا ايه بقى دلوقتي استعدادا للشتاء؟ انا شايفه دايما في عربيات موجوده على طريق الكورنيش في الشرايين الرئيسيه وفي بعض الشوارع الداخليه. ايه اللي بتعملوه في الفتره الحاليه تحسبا لوقوع اي نوات او سيول قادمه؟ والله هو احنا اعتبارا من بدايه موسم الشتاء بيبقى فيه استعدادات ضخمه جدا، ولما بناخد تنبؤات من الارصاد ان في نوة مثلا النهارده او بكره بيبقى فيه استعدادات ثانيه خاصه للنوة نفسها بقى. الاستعدادات الخاصه دي ان احنا بنتمركز في الاماكن اللي هي الساخنه اللي ممكن يحصل فيها مشاكل اكتر يعني، والناس اللي هي في الاداره اللي هو محمود بينزلهم، كل واحد بينزل بيبقى عارف مكانه، وساعه ما الدنيا بتشتي وبننتشر في اسكندريه كلها وبنبقى يعني مغطينها تمام، وعشان كده الحمد لله بتطلع العمليه نتيجه كويسه. عايزه اقول ان بما لا شك فيه ان في مناطق بتحتاج لتواجد عربيات الصرف الصحي لتنظيف الشنايش لتطهيرها. المناطق دي لحد ما بتبعت لنا رسائل واستفسارات لشركه الصرف الصحي مش بتنظر بعين الاهتمام للشوارع الداخليه. هو طبعا الطريق زي الكورنيش ده مش بيهم ناس معينه، ده بيهم الراجل اللي هو
الغلبان قبل الغني. ما هو في اللي رايح الكليه واللي رايح المدرسه، وفي لا قدر الله واحد اسعاف موديه المستشفى. ده اهم حاجه. الطرق الرئيسيه دي برضو هي بتهم الناس كلها سواء. بس هو اكيد برضو الشوارع الداخليه في طلبه رايحين المدارس الصبح، في ناس رايحه اشغالها، فمن المؤكد ان لابد من تواجد لسيارات الصرف الصحي علشان حل هذه المشكلات، لان بنلاقي ناس مش عارفه تعدي الطريق، مش عارفه تتصرف. يعني احنا عايزين ان احنا نقول لهم احنا موجودين. تمام يا فندم. احنا يعني مثلا لو اديت لك مثال لمنطقه شرق، منطقه شرق احنا في تمركز في العوايد، في ابو سليمان، عند كوبري الناموس، اماكن كلها شعبيه، والمناطق دي بتعاني من السيول، وناس موجوده فعلا وبيتعاملوا على طول مجرد الشتاء ما بينزل، مش سايبين ولا مكان في اسكندريه كلها. حتى الاماكن اللي هي الغير مخدومه بشبكه الصرف الصحي بيلاقوا برضه استجابه سريعه مننا الحمد لله. في بقى لو في سيول جامده، وفي بعض الاحيان بتبقى شوارع ضيقه والمنازل بتبقى منخفضه جدا عن سطح الارض، يعني دي مالهاش حل. لازم اول ما الشتاء بينزل بيخش لها ميه، بس احنا برضه بنتعامل بحيث ان هو يعني قبل ما يصحى الصبح بيكون كل شيء تمام. وده حصل فعلا في النواه الاخيره. يمكن في النوة الأخيرة لازم أنوه عن جزئية معينة. احنا عايزين ندي نصائح للمواطنين عن كيفية التصرف لما بيبقى فيه سيول. يعني الحقيقة أنا في الناس اللي بيبقى عندها جراشات تحت الأرض اتعرضت لمشاكل كبيرة، احنا لازم نبقى مستعدين. ازاي بقى حضرتك تنصحهم علشان العربيات ما تتعرضش لمشاكل، عشان ما يحصلش أي مشكلات في المرافق العامة؟ هو ان شاء الله مش هيحصل دي اولا يعني، بس ازاي المواطن يستعد؟ انا واخد بالي. ثانيا النواه الاخيره ما حصلش حاجه زي كده. النواه في بعض الجراشات اتعرضت لضرر. لا يا فندم، ممكن تكون ميه نزلت لمنسوب منخفض، يعني غير 2015 كانت العربيات كلها اتغطت بالميه، فهي ما حصلتش ومش هتحصل ان شاء الله. انما هم بقى يعملوا ايه لو لا قدر الله؟ ما هو كل شيء له حدود. لو الميه كتير قوي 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 فوق استيعاب الشبكه وفوق طاقتنا، يعني هو لو لقى الميه بتاعنا خلاص يخرج عربياتهم من الجراج، يعني هيكون هو شايف بعينه يعني. تمام. طيب اتكلمنا عن عمليات موزعه على طريق كورنيش وعلى طريق الحريه. نكلم الناس اللي هم ما تابعوناش المره اللي فاتت عن المجهودات اللي بتعملوا ايه بالظبط. احنا دايما اما بيحصل شتاء الميه بتمشي بتكنس الشارع وتردم الشنايش بعد ما احنا طهرناها قبل النوة. بعد ما النواه بتنتهي بنبدا تاني نعمل نفس الاستعدادات، نفس الكلام، بنطهر الشنايش كلها تاني استعدادا بالنواه اللي بعدها. فده اللي احنا بنعمله دلوقتي. لو حضرتك شايفه العربيه برضو شغاله بتنظف الشنايش استعدادا للشتاء اللي جاي. هو محتمل بكره في شتاء، محتمل ان شاء الله، مش جامد بس محتمل شتاء بكره. احنا متوقعين خلاص ان الفتره اللي جايه هتشهد بقى يعني شتاء. طبعا دخلنا في الجد، يعني في كام نواه ورا بعض. شركه الصرف الصحي هيبان مجهوداتها بقى هنا، هيبان. يعني هي النواه الاخيره كانت اختبار جد، يعني ان شاء الله مش هيجي اكتر منها يعني انا بقول لحضرتك دي ما جاتش من سنين، والحمد لله عدت على خير. احنا بنتعب جدا وربنا مش هيضيع مجهودنا ان شاء الله. عايزه اقول لا شك ان التعامل مع النوات والسيول والمشكلات اللي يعني بنقابلها في شوارع اسكندريه محتاجه تدريب خاص للقائمين على العمل من العمال بالصرف الصحي. ازاي بتدربوا يعني او التدريب اللي هم بيتلقوه للتعامل مع هذه المواضيع؟ احنا دايما زي ما قلت لحضرتك قبل كده، الشتاء بيخلص بنستعد للصيف، الصيف بيخلص بنستعد للشتاء. مدينة اسكندرية طبعا هي فيها تكدس في الصيف وفي الشتاء، اسكندرية بالذات يعني. فاحنا قبل ما نخش في موسم الشتاء بناخد كده شهرين ولا حاجة، كل الناس اللي هو الناس الجداد مثلا اللي هو ما عندوش خبرة بندربه تماما ونخليه يشتغل بشكل فعلي، يعني بحيث ان هو يبقى ايه يعني كفاءة عالية ساعة حدوث الامطار يعني. تمام. كلمة أخيرة بتوجهها للسادة المواطنين اللي بيشوفونا دلوقتي تطمنهم إن شاء الله عن استعدادات شركة الصرف الصحي والمطلوب منهم للتعاون من أجل أن يبقى الشتاء آمن وما يبقاش فيه أي خطر في شوارعنا، سواء الشرايين الرئيسية أو الشوارع الداخلية.
هو المجهود اللي احنا بنعمله انا اعتقد الناس كلها لمساه، سواء ان هم شايفيننا في الشوارع منتشرين او النتيجه بعد الشتاء بيشوفوا يعني ان في نتيجه غير زمان يعني. واحنا يا فندم هنشوف النتيجه، يعني انا بس عايزه المسائل تبقى على ارض الواقع. احنا شفنا اختبار حقيقي، فانا الحقيقه مع شكري لمجهودكم، ولكن انا هعتبر ان الاختبار الحقيقي لما تحصل كذا نوع ورا بعض نقدر بقى نشوف هذا المجهود عشان يبقى عندي مصداقيه بقى في اللي انا بقوله. الطمانه هي مش بعدد النوات، هي بشده النوه. ممكن تبقى كذا نوع جديده ورا بعض. يعني هي كثافه الامطار، يعني ممكن تقعد تشتي مثلا شهر كل يوم بس ما تعملش مشكله، ممكن تشتي 10 دقائق وتعمل مشكله كبيره. فالنوه اللي عدت دي فعلا كانت مركزه جدا جدا يعني، والحمد لله عدت واللي جاي هيعدي باذن الله. انا احب اطمن المواطن الاسكندري بعون الله مش هيحصل مشاكل. والناس بقى اللي هم في الاماكن العشوائيه والاماكن الغير مخدومه، الناس طبعا احنا معاهم قلبا وقالبا، وقدر الامكان بنحاول ان احنا نشيل من عليهم المعاناه يعني. الاماكن الغير مخدومه اللي هي ما فيهاش شبكات صرف صحي دي بتبقى اكثر الاماكن تعرضا للمشاكل يعني، احنا مش بنسيبهم على طول، برضه بننتشر بنروح هنا وهنا. بس هم بقى بيبقى في بقى حاجات كده يعني، شوارع مكسره، المكان ما فيهوش شنايش عشان ما فيش شبكه اساسا، فهم بيعانوا اكتر طبعا. حتى لما احنا بنروح ونشيل الميه برضه بيتبقى في روح. يعني حضرتك تنصحهم بقى بايه؟ المواطن تنصحه بايه للتصرف في هذه النقط؟ هو اولا هي موضوع الشنايش. طيب موضوع الشنايش يعني لو اي محل او اي عقار مثلا قدامه شنيشه هيحافظ عليها، هو اللي بيحافظ على الشنيشه اللي هي المصفى بتاعت المطر. تمام. هو ما يحافظ عليها بيحمي نفسه، لان لو سابها تتردم هو اللي هيغرق. واحنا بصراحه يعني انتهرها كذا مره يعني فهو لما يحافظ على الشنيشه ويحافظ على منشآت الصرف الصحي هو ده في مصلحته يعني. انا بشكرك باشمهندس علي، وهنتابعكم وهفضل دايما من مكان لاخر اتابع مجهودات شركه الصرف الصحي وكافه المرافق بالاسكندريه والخدمات اللي بتقدمها للساده المواطنين. بشكرك. شكرا يا فندم، شكرا. جنود مجهولة دايما ورا كل مجهود كبير، وهلتقي مع هذه الجنود المجهولة اللي بيقوموا بمهام صعبة جدا لخدمة المواطن، ومعايا احد عمال الصيانة بشركة الصرف الصحي احمد محمد. برحب بك يا احمد. اهلا وسهلا. احمد كلمني عن دورك والمشاقة والصعوبات اللي ممكن تواجهك في شغلك. والله يا ست الكل احنا بالنسبة لنا انا عامل في الصرف الصحي. المتاعب اللي بتعبني لغايه دلوقتي ما فيش حاجه بتقابلني متعبه، لان انا يعني بقالي فتره كبيره خبره. وحضرتك دي بالنسبه للي احنا بنعمله دلوقتي دي عمل صيانه للشنايش عشان خاطر بالنسبه نستقبل النوه اللي جايه نقدر نستقبلها ونتحملوها وكده، يعني زي ما سيادتك شايفه. بنطور الشنايش وننضفوها على اساس لما ينزل شتاء الميه والمجاري يقدر يستوعبها. طيب في تدريب انت بتحصل عليه علشان تبقى بالكفاءة انك تقوم بالعمل ده؟ في عندنا في الصرف الصحي في التنمية الشرقية في تدريب لازم ناخدوه لمدة 6 شهور، بيدربونا ونتعلمه عشان ناخده خبرة اكتر. يعني التدريب ده بيأهلك ان انت تقوم بهذا الدور اللي انت بتقوم بيه. ايوه طبعا. طيب انت يعني اصعب المواقف اللي بتواجهك خلال الشتاء ايه بقى اكتر حاجة بتبقى صعبة وبتاخد منكم مجهود؟ اللي بتاخد مني مجهود اللي هي الاماكن الداخلية. الاماكن الداخلية اكتر حاجة بتقابلني يعني بيبقى الاستعمال فيها وسوء الاستعمال، وزي ما حضرتك عارفة يعني الحمل عليها بيبقى ياما وكده، فربنا بيقدرنا برضه ونقدر نتحملوها يعني الحمد لله. الحمد لله. انا بشكرك وبالتوفيق ان شاء الله. ربنا يخليك ستيكر. شكرا يا ست. شكرا.
مشاهدينا ما زلت معاكم ولقاءاتي مع جنود المجهولة اللي بتقوم بعمل كبير من خلال تواجدها بشركة الصرف الصحي، ومعايا سائق عربية شفط مجدي، مش كده؟ عايزة اتعرف على دورك وبتعمل ايه بالظبط؟ دوري ان انا بتعامل مع البحر كله وطريق شارع وير، طريق الكورنيش كله بتعامل معاه. لو في تجمع ميه بجيبه، بشتغل بسرعه، عندي عربيه الشفط سريع يعني، فبتعامل بقالي النهارده بتاع 23 سنه في الشغلانه دي 23 سنه وطلع كمان يعني فاضل لي سنه واطلع المعاش. طيب انت اكيد عارف ان الدور اللي انت بتقوم بيه ده دور مهم جدا. مهم جدا والله، بنشتغل يعني. وبعدين معانا مدير كفء قوي، مدير عام المنطقه بتاعنا كفء. اقصد ان الشغل بتاعك اكيد فيه صعوبات بتواجهك، فيه مشاكل. احكي لي ايه الصعوبات اللي بتواجهك؟ هو عموما انا بالنسبه للصعوبات بيبقى فيها اماكن بتبقى ميه جامده، فبحاول اخلصها بسرعه قدر المستطاع، بحيث ان انا اشغل الطريق يمشي. شغلتي انا على البحر، هنا ماسك البحر كله، انا الوحيد يعني اللي ماسك عربيه واحده. عربيه واحده للكورنيش كله؟ بس المره دي زودوا معايا عربيه عشان تساعد معايا، عشان طبعا ضغط الشغل جامد. طب انا عايزه اعرف بقى انت خلال سنين عملك، انت قلت لي 23 سنه بتشتغل في هذا المجال، حصل تطوير في عربيات الشفط؟ حصل جديد ازاي بقى؟ في عربيه جديده جت صراحه، ربنا رئيس الهيئه جاب لنا عربيه جديده، فقدرنا احنا نكون الشغل اللي بيتعمل يعني، اللي بيقابلنا الصعوبات اللي بتقابلنا. وركب طرمبات جديده، جاب لنا عربيات جديده يعني حضرتك. بس طب انت خدت تدريب بقى للتعامل مع العربيات الحديثه؟ ما انا بقالي 23 سنه. بقالك 23 سنه بس بتقول ان في عربيات جديده، هل في تدريب عليها؟ لا، ما انا كمني انا عشان بقالي 23 سنه عندي فكره جامده، فبتعامل كويس مع العربيات كلها صراحه. انا بشكرك، والحقيقه بنيابه على كل المواطنين بشكر عمال الصيانه بشركه الصرف الصحي وسائقي عربيات الشفط والقائمين على العمل. بشكرك جدا. مشاهدينا دائما معكم ومتابعة لأهم ما يجري على أرض الإسكندرية من مجهودات من كافة المرافق الحيوية، ودائما ما نكون جسرا بينكم وبين المسؤول.